الأشياء اللي تحققت لكم هذه، هل تظنون بأن ما تحقق لكم غير قابل للتراجع فيه؟ اما انت تختار اربعة نساء وكل مناسبة ام البوعزيزي وام فلان وام فلان، عليها هذوما الاربعة ديما تختاروا فيهم على العلمانية في بلادنا أقوى منها في الجزائر، والإسلام الجزائري أقوى من الإسلام التونسي. إنني أدعو السيد المرزوقي والسيد بن جعفر إلى التخلي عن تحالفهما مع حزب النهضة ومساندة مطلب العريضة الشعبية لإسقاط الحكومة الحالية فورا. بالنسبة للجبهة الشعبية، نعتقد أن الحكومة هذه حكومة التفاف على الثورة، الحكومة هذه حكومة معادية للثورة، معادية لمسار الثورة ومعادية لبرنامج الثورة. وبالنسبة لنا نحن سيكون الهدف الرئيسي متاعنا هو تغيير هذه الحكومة. الاحزاب كل سكتت وقتها ومعناها رضات اذا كان ما فماش قانون. شوف، معناتها هي لعبه، معناتها يلزمنا نكونوا صرحاء مع الناس كلها رضات بالوضع. لعبه فيها الشيء. نحب نقول لك حاجه، اذا كان تحب تقارنها مثلا بماتش نتاع foot، يا خويا في ال foot باش ما تمركيش بونتو نجي ونعرق لك. اذا كان l'arbitre فاق، ورقة صفراء ولا انت والضربه ورقة حمراء. اذا كان ما فاقش، صح عليك تمرك البونتو. الناس مضروبة في بنزرت وحاله حليله والدم سايل، والناس معناها قاب قوسين او ادنى نوصلوا الى حاله الموت والعنف السياسي، والمرزوقي يخرج يقول نعدوا بشار الاسد على محكمة الجنايات. السيد الرئيس تقصد؟ اي، المرزوقي سيد. علاش نقول سيد الرئيس؟ لا، نقول المرزوقي. انا مش مطالب نقول سيد الرئيس، نقول المرزوقي عادي، معناها مع كامل احترام. حبيت ان نوصل صوتي للمرزوقي ونقول له رانا في الشارع التونسي، رانا فاهمينك ايش قاعد تعمل وفاهم علاش اليوم شريت ام الشهيد بحجة لحملتك الانتخابيه. يا تمشي الناس الكل تحج يا الناس الكل ما تمشيش، ورانا باش نصعدوا في الموقف هذا. وراو باش نقول لك حاجة اخرى، راهو الشارع هو الفيصل بيناتنا. علاش ما نقولش المرزوقي وهو منتخب بشكل شرعي؟ انا شكيت في شرعيته؟ شو الفرق؟ حقيقة وانت تحكي على السيوفة وكذا تصورتك تحكي على المرزوقي. لا، خليك سي جوهر، خليك سي جوهر، نحن زوز نحكوا مع بعض. خليك. نحبوا باهي وبالقرون، نحبوا بالقرون، نحبوا علوش باهي. شنو رايك حاج في العلالش باش تجيبهم من الدولة؟ 100000 علوش باش تجيبهم من برا. يا خويا لا ريت شفتها. كيف ما جيتش علوش سنة راني نتغش، خاطر الناس الكل عندهم عللش وانا لا. في تونس مجلة حكاية يعني تجمع بين الطرافة الشديدة وبين عنصر المأساة، مجلة أطفال اسمها قوس قزح، فيها مقال بيعلم الأطفال صناعة المولوتوف.